السلام عليكم. ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو فغادي نشرحوا البوتونسيال ديليكسيون. انا غالبيه يطلبوا مني وتيجيهم صعيبه ما تيبان لهمش مزيان، مي حنا غنفهموه مزيان. داكشي ساهل وبسيط. المهم، اول حاجه نبداو بها بطبيعه الحال هي لا ديفينيسيون، التعريف باش نفهموا مزيان داكشي. اشنو هو البوتونسيال ديليكسيون؟ قال لك السيتي ايت ان سينيال الكتريك. انا عرفت، هو واحد الميساج كهربائي، سينيال الكتريك، باينه ميساج كهربائي اوني ديريكسيونيل. اشنا هي اوني ديريكسيونيل؟ يعني تمشي في اتجاه واحد، يعني من اليسر من اليسر لليمين ولا من اليمين لليسر، المهم تمشي في اتجاه واحد. باركورون لي زاكسون دي نورون. حنا عارفين لي نورون بانهم الخلايا العصبيه، ولكن لي زاكسون ما عارفينش شنو هو لاكسون. غنشوفوه في الشيما وغنفهمو شنو هو. مي اوسي دوطخ سيلول اكسيتابل، يعني السيلول اكسيتابل هما الخلايا اللي يمكن لها انها تاكسيتا، يعني تتهيج، بحال الخلايا العضليه لي سيلول ميسكولير او لي سيلول اندوكرين ديال الغدد، الخلايا ديال الغدديه. سي تري بيان، دونك حنا فهمنا اتسيتيرا من الخلايا اللي اكسيتابل، يعني ماشي كاع الخلايا اللي اكسيتابل هي هادو وحد اخرين. المهم، لاكسون هو هذا سيدي، هذا سي ان نيورون، يعني هذا خلية عصبية تتكون مناش، تتكون من دندريت. هما لي دندريت هاد التوشيات هادو، نوايو، كور سيلولير، هذا الكامل هاد الدوار هادي كور سيلولير داخل ديال النوايو. ولاكسون هو هذا هو تيهمني، يعني هنا فين تيكون غادي البوتونسيال داكسيون اتسيتيرا دو لي سينابس. يعني هاد النورون هذا تيجي ليه الضوء اللي هو سين الكتريك من هنا، تيمشي تيدخل الكور سيلولير وتيخرج وتيمشي عبر لاكسون تيوصل لي سينابس هادو تيكونوا متصلين مع نورون واحد اخر بحال هذا، وتيصيفطوا ليه حتى هو نفس داك الميساج. يعني هكا هذا هو الميساج الكتريك ولا السينيال الكتريك، هكا تيبقى غادي، وهكا تيخدموا هاد لي سيلول ميسكولار يعني على هاد الطريقه هادي. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا لاكسون بالديتاي ها هو، تيجيني الكهرباء من هنا السينال الكتريك تيبقى غادي. تشوفوا معايا هاد لي بليس مو دابا نفهموهم من بعد شنو هما البليس مو ايتترا. المهم هذا هو لاكسون، عقلوا معايا هذا هو لاكسون. سي تري بيان، سي تري بيان. دابا عرفنا لا ديفينيسيون ديال البوتونسيال داكسيون، فهمناها. دابا نشوفوا لي فاز، يعني المراحل، يعني شحال من مرحله كاينه في البوتونسيال داكسيون، شحال من مرحله كاينه. ان بوتونسيال داكسيون كومبرون 4 فاز. سي تري بيان. دابا حنا عرفنا بكو تتكون من 4 ديال لي فاز. لا فاز الاولى تتسمى فاز دو روبو، لا فاز الثانيه تتسمى فاز دو ديبولاريزاسيون، الثالثه هي الغوبولاريزاسيون، والرابعه هي ليبر بولاريزاسيون. هادو خصكم تحفظوهم وبالترتيب، راه الاولى هي غوبو تتبع ديبولاريزاسيون، غوبولاريزاسيون عاد ليبر بولاريزاسيون، يعني هادشي بالترتيب وما خصكش تخربقهم. الشيما بتبينهم لك. اشنو هي لا فاز دو ديبولاريزاسيون ولا فاز دو روبو باردون، وتتسمى كذلك بوتونسيال دو روبو، يعني اسمها بوتونسيال ولا سميتو. المهم، ها هي بوتونسيال دو روبو تيكون عندي في موان 70 ملي فولت. هاي نفوت واحد لو سوي باش نهيج الخليه باش تجيب لها الحركه. شنو خصني نفوت واحد لو سوي ها هو موان 50. يعني هنا وصلت للديبولاريزاسيون، توصل حتى ل 45 ماكسيموم، هي 110 باردون. المهم ديبولاريزاسيون هي بالخضر، بالبنفسجي الغوبولاريزاسيون تعاود ينزل، ليبربولاريزاسيون يعني تعاود ينزل كتر، توصل لموان 80 لتحت، تسمى ليبربولاريزاسيون، ومن بعد تعاود يرجع للغوبو. سي تري بيان. دونك حتى المنا مفاهمين 4 لي فاز. ولكن دابا اش تيميز مرحله على الاخرى؟ شنو باش نفرق بيناتهم؟ اشنو تيميز؟ بطبيعه الحال طالعه هادي نازله، هادي زاكيه، هادي نازله كتر. هادشي باش نفرق علاش في الشكل، اما الداخل ديال الشكل يعني اش واقع، علاش هذا طالع بالضبط وهذا سميتو هذا نازل. راني غادي نشوف اون ديتاي داكشي وغنفهمو، راه ساهل ما صعيبش بزاف. سي تري بيان. نبداو بالمرحله الاولى اللي هي بوتونسييل دو روبو ولا لا فاز دو روبو. بطبيعه الحال ديما نحط الشكل ديالي باش نشرح لكم الكتابه مع الشكل. لا فاز دو روبو هي se situe vers moins 50 مليفولت à moins 55 مليفولت. المهم قلت انت 170 هيا، من 170 حتى ل 155 يعني محصوره ما بيناتهم. هاد البوتونسيال دو روبو تكون من يعني الخليه ما تدير حتى حركه، ما عندها حتى استجابه، ما فيهاش البوتونسيال. لي كانو طونسيو ديبوندون سون فيرمي. اه
يعني في هذه المرحله لي كانو طونسيون ديبوندون سون فورمي. غتقول لي اشنو هما لي كانو طونسيون ديبوندون؟ غنقول لك لي كانو ديال كاينين لي كانو بوتاسيوم وديال الصوديوم هما اللي تيهموني بزاف، وكاينين حتى ديال الكالسيوم تا هما، هادو هما اللي تسموا لي كانو طونسيون ديبوندون. سي تري بيان، تيعتمدوا على الطونسيون، على السينيال الكتريك باش يتحلوا ولا يتسدوا. سي تري بيان، احنا فهمناهم. لا فاز دو ديبولاريزاسيون اللي هي الثانيه كما تشوفوا معايا في الشكل، هي دو ديبولاريزاسيون. يعني هاد لا فاز باش تميز، هي تميز دون امبليتود سبيسيفيك تيوصل دو بلوس يعني 110 ملي فولت، تقدر توصل حتى سميتو 110 ملي فولت. لو بوتونسييل دو لا ممبران انترن باسون دو موان 70، هي من موان 70 تيوصل حتى بلوس 40 ملي فولت بوندون لا فاز بطبيعه الحال ديال ديبولاريزاسيون. كاينه واحد الحاجه اخرى تميز بها هاد لا فاز هادي. بوندون لا فاز دو ديبولاريزاسيون لي كانوا ا صوديوم، يعني فيهم ان ا بلس بطبيعه الحال هو الصوديوم، تيكونوا محلولين، تيتحلوا سوفرون، تكون مسدودين، ولكن نوصل للديبولار يعني تحلوا. فين ما تشوف الديبولاريزاسيون عرف راه لي كانوا ا صوديوم هما ان ا بلس محلولين. سي تري بيان. باقي ليا جوج لي فاز اللي هما نشوفكم باقي عاقلين لهم. كاينه لا فاز دو ريبولاريزاسيون، يعني اللي غينزل هادشي، اي ليبربولاريزاسيون. سي تري بيان، انا نشوفهم تا هما دابا ونشوف باش يتميزوا. بطبيعة الحال ديما الشكل ديالي تنخليه. وصلنا لا فاز الثالثه والرابعه، غنديرو الثالثه هي الاولى، لا فاز دو ريبولاريزاسيون، يعني هادي اللي نازله. سي تري بيان، دون لاكيل بوتونسييل غوباس من موان، يعني تيرجع البوتونسييل، تيرجع من موان 70 ملي فولت بوندون لا تيرجع، باردون، تيرجع حتى لموان 70، نرجع للبدايه عادي لا ريبولاريزاسيون. لي كانو ا صوديوم سو فيرم. لي كانو ا صوديوم يعني ديال التبرز تيتسدو دغيا، ولكن لي كانو ا بوتاسيوم اللي هو كا بلوس سوفر. يعني البوتاسيوم هنايا غادخلو معايا كانو اخرين، يعني البوتاسيوم سميتو والصوديوم، انا عرفت جوج لي كانو هادو تيتسدو وهادو تيتحلو. سي تري بيان. الاخرانيه هي الفاز ديبير بولاريزاسيون، يعني من لهنايا لهنا، هادي اللي نازله اللي دايره بحال شي واد هنايا، قال لك او فيها لو بوتونسييل ديميني، هو تينقص، كان موان 70 وبرجع موان 80، هو ديميني بلو كا ليتا بازال، يعني توصل موان 80 ملي فولت بوغ انسويت روتورني ا موان 70 ملي فولت، عاود رجع ميمكنش يعاود ينزل تاني، خصو يعاود يرجع. لي كانوا قال لك الصوديوم ان ا بلس سون فيرمي، طبيعة الحال لي كانوا ديال الديبولاريزاسيون سون فيرمي، غتبقاو تتسدوا دوك دغيا. ولكن لي كانوا ا بوتاسيوم كا بلس توجور اوفيرت، تيبقاو محلولين واحد المده طويله حتى في لي بولاريزاسيون، يعني متسدوش دغيا. ومن بعد بطبيعة الحال تيرجع للمرحله هادي اللي هي موان 70. ودونك هذا هو البوتونسييل داكسيون، يعني تيكون داكشي ديما غادي هكا في لي نور. هذا هو الميكانيزم وهذا هو البرانسيپ ديالو. غندير لكم واحد لانيماسيون غتفهموا، فيديو انيماسيون كيفاش تيتسدو، كيفاش تحلوا لي كانو، كيفاش هو غادي، وغتفهموا مزيان. عارف هذا ستة نيورون، هذا ستة نيورون فيه لاكسون. شتي في هذا لاكسون هذا فاش غيدوز لو سينيال الكتريك، يعني البوتونسييل داكسيون نشوفوا داكشي اللي الديتاي. يعني في هذا لاكسون هذا كاينين دي كانو، دوك لي كانو اللي قلت لكم، بوتاسيوم و صوديوم ان ا بلس و كا بلس. سي تري بيان. كيما تشوفوا السينيال الكتريك كداز، هادي لا ممبران ديال لاكسون فيها دي كانو كيما قلت لكم، كاينه اون بومب ان ا بلس كا بلس، وكا هما لي كانو اللي بالخضر. هادي اللي بالبنفسجي الفيولي راه ديال سميتو ديال ان ا بلس، وديال كا بلس راه هما بالخضر. سي تري بيان. بطبيعه الحال كا بلس يكون داخل كتير كيما تشوف معايا كا بلس، وان ا بلس تيكون في الخارج ديال لاكسون، يعني في الميليو اكسترا سيلولير على برا تيكون ان ا بلس كتير كيما تشوفوا. سي تري بيان. هاو الميليو اكستيريور ولا السيتوبلازم يعني ديال لاكسون، داخل لاكسون ميليو انترن كيما تشوفوا معايا. هادي لا بومب تاي الدور ديالها بيجي في الاخر، دابا نقول لكم فهموا مزيان. المهم دابا انايا في البوتونسييل دو روبو، هادي تسمى بوتونسييل دو روبو، يعني كلشي زاكي، يعني كلشي زاكي مزيان كيما تشوفوا معايا. الخارج ديال الخليه تيكون بوزيتيف، والداخل ديال لاكسون تيكون نيجاتيف، يعني نيجاتيف بزاف. كما تشوفوا هاد القضيه هنايا باقي ما وصلت لي السوي ديكسيتاسيون، يعني السوي باش نهيج
باش يتيج ليا النيرون باقي ما وصل. علاش؟ لانني باقي في بوتونسيال دو روبو موان 70، يعني باقي ما حتى شي حاجه ما دخلات حتى شي حاجه ما خرجت، يعني موان 70. ولكن ما تبقاش موان 70 ديما، خصني نوصل لو سوي ديكسيتاسيون اللي قلت لكم تنفوت تنوصل موان 50. يعني وصلتو بيدخلوا ان ا بلس. سي تري بيان كما تشوفوا معايا. يلا ادخلوا. بور داكتيفاسيون يبدا تحل. شوف كيتحل هاد سميتها كانو ديال ان ا بلس. هما بيدخلوا ان ا بلس. سي تري بيان. هما دخلوا. وصلت لو سوي ديكسيتاسيون كما تشوفوا. تا قبل تحل الاخرى هما بيدخلوا. راني درت لا ديبولاريزاسيون كما تشوفوا. درت لا ديبولاريزاسيون. سي تري بيان. بالطبع لا فاز الثالثه اللي هي الغوبولاريزاسيون كي بطرا. الغوبولاريزاسيون بطرا يعني بيتسدو كما قلت لكم تيتسدو هادو دغيا اللي بالبنفسجي نتاع ان ا بلس باش ما عاودش يخرج وتيخرجوا ان ا بلس. سي تري بيان. بيخرجوا باردون كا بلس. كا بلس اللي بيخرج اللي هو اللي بالليموني. كا بلس هو بيخرج مزيان. ولكن كما تشوفوا معايا شوف خرج بزاف داكشي. علاش؟ حنت هاد الكانو هادو اللي بالخضر ديال كا بلس ما تتسدوش دغيا كما قلت لكم، تيبقاو محلولين الوقت كتير. علاه تيخرج كا بلس كتير؟ تيجي ليا اون غوبولاريزاسيون. يعني طرات ليا طرا ليا الغوبولاريزاسيون بتبعها ديريكتومون ليبر بولاريزاسيون. علاش؟ حيت تيخرج بزاف ديال ديال كا بلس. يعني تنفوت لو سوي تنقص بزاف من موان 70. يعني خرج بزاف داكشي سيبا. يعني بغيت نوصل حتى ليبر بولاريزاسيون. ليبر بولاريزاسيون كما تشوفوا. يعني خرج بزاف ديال كا بلس. ومن بعد بطبيعة الحال بيجي الدور ديال هاد لا بومب هادي كما تشوفوا. هاد لا بومب هادي هي اللي بتقاد ليا هداك ليكيليبر. يعني خصها تعاود ترجع ليا الامور للبوتونسيال دو روبو كما كانت في الاول. اش بدير؟ خصها اتيبي بطبيعة الحال باش تخدم انرجي. دونك بتخرج ليا ان ا بلس بتخرج ليا 3 وبتدخل جوج ديال كا بلس. باش تقاد ليا داكشي باش عاود يرجع عندي بوتونسيال دو روبو. سي تري بيان. هذا هو الميكانيزم ديال البوتونسيال داكسيون اون جينيرال هو هذا.